الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بليون كين قالي مرتدى زنو بكر تاني نجار اسم بير هاجر جادا الراس كنو نجر حديث تقفل وان تعالى اسم قبلنا مال نجا رب نبي كنيا عليه الصلاة والسلام. اتقوا الله تعالى أبي ولا ناس سدادا أنجا حيث ما كنتم بتعتادوا هذا وأتبع السيئات هم تجلوا فادا مرات حسنة تجلوا فادا تمحها يسين هم سنيه هي خاتون جلوا هم توسن رابر ليزتي تنافوا يا بليون يروناني في بديد كدلين إيجا مرمردي توباد لبي وحاول تفنوهين سينجا يروت مدخيزتي سبحان الله أحلى الله أكبر أستغفر الله فاقود دسو فنوانا كنادا نرجي يروتين وان انتان خيزك ساسني أكاني لغو يابرو إرنجابة منين سينجا يرو شباب مالا تخيز جردن تانا أسرت إسرافتني جلاهنا فينا وبريوان كينيا هما ودي ديبنتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Likey